فقرة جديدة لليوم خاصة بالارتباط التشعبي. نحن نعرف إذا أردنا أن ننتقل لخلية معينة موجودة في ورقة معينة يجب أن نضع هذا الارتباط التشعبي، لكن يوجد دالة هايبرلينك إذا أردنا التحكم فيها توصلنا إلى ارتباط تشعبي خاص بورقة ثانية. لنعطي مثال، نحن الآن موجودين بشيت 1. هذا الارتباط التشعبي إذا تم النقر عليه الذي يحتوي على الدالة، لكن تقول اذهب إلى ما يحتويه الA1 إضافة إلى الC3 فاصلة منقوطة D3. فإذا الD3 هي أنه بالهايبرلينك بالدالة تقول الخانة الثانية ماذا سوف يعرض هنا من نص، لكن نحن ما كتب بالA1 إنه عبارة عن مسار للورقة الثانية، ودمج معها ما سجل بC3. سجل بC3 7، فإذا هذا المسار ينتهي بA، وعندما نضيف له 7 فإذا اذهب يطلب من الدالة أن تذهب إلى الشيت 2 وتحدد الA7. هذه هي دالة الهايبرلينك في المثال الأول. المثال الثاني أيضا هي دالة هايبرلينك، لكن الخانة الأولى لا يطلب منها مثل ما طلب في المثال الأول. يطلب منها أنها تضع نص، وهذا النص تضيف له ما يحتويه الC7. ما هو الC7؟ إنه شيت 2، فإذا أيضا سوف يذهب إلى شيت 2 ثم يطلب منه إضافة المسار الذي هو A3. فإذا الMDR هنا عندما تنقر تحدد الA3 من الشيت 2، أما الMDR هنا تحدد الA7 من الشيت 2. لنلاحظ التجريب. هذا هو المثال الذي سوف ننقل عليه. إننا انتقلنا إلى الشيت 2 والخلية A7. أما المثال الثاني انتقلنا إلى الشيت 2 لكن الA3. لا يوجد برمجة، لكن لا تحتويه خلية الارتباط التشعبي ما تم شرحه هنا. إننا نستطيع أن نضيف نص وندمجه، ونستطيع أن نضيف نص وندمج ثم نضيف نص آخر. الناتج النهائي يجب أن تحتوي الهايبرلينك على هذا النظام، واسم الورقة وإشارة التعجب وعنوان الخلية. البرمجة جميلة جدا وبسيطة وتفيدنا إذا أردنا أن نضع للمستخدم ارتباطات موجودة في نفس ورقة العمل. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في فكرة جديدة ومميزة.